سلام البنات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. رجعت لكم ورجعت لليوتيوب في هذا الفيديو تاع السابع تاع وليدي. كيما على بالكم كنت كان زاد عندي مزيود وولد وسميته على بركة الله امير. C'est pour ça ما كنتش نبان من قبل وكنت مريضه، donc عندي مده ما خدمت. هذا وين راني بشوية نعاود نولي للخدمة. لهنا جيتكم بهذا الفيديو، طليت عليكم طله خفيفة، مقتطفات من السابع، شوية افكار لكل وحده حابة دير مناسبة ولا دير سابع ولا عقيقة ولا طهارة، parce que انا تاني كنت طهرتو. donc لهنا كنت درت une petite salle parce que الضيق عندي في الدار وكانوا عندي الغاشي. donc لهنا درت في une petite salle جاية في فوكا مارين، donc ماشي بعيدة على ال barrage تاع فوكا مارين. اللي راهي مهتمة تقدر تعيط لي ولا تبعث لي، نعطيها المعلومات وال numéro تاع la dame مولات الشي. les tables لهنا و la décoration كنت كريتها هي والماعن هكذا، يعني ما ديت والو، ديت معايا غير المشروبات والكاطو. هادو ال papier اللي كنت وجدته وطويته. شوفوا البنات، جاز لي كلش بالزربه، يعني الصراحة يعني حق لي نقول باللي درت كلش بالزربه parce que ما كانش عندي بزاف وقت وخدمت كلش وحدي. donc c'est pour ça ما صورت لكمش بزاف بزاف، mais quand même يعني عطيت لكم شوية شوية افكار. هذا الصابلي اللي درت فيه le thème تاع الطهارة باش يبان باللي طهرتو، parce que في la boîte كيما شفتو درت كلش تاع مزيود. donc باش يبان تاني بلي طهرتو درت في le sablé هذاك تاع الشوكولا. donc هنا هاد les boîtes هنا كنت نمبالي فيهم، كنت نعمر في les boîtes كيما شفتو. درت لي كعيكعات، درتو بهاد la décoration اللي راهي دايرة حاله هاد الايامات، ودرت تاني les fruits. comme ما كانش عندي بزاف الوقت donc درت غير نوع واحد، درت يعني خوخ، زوج انواع تاع الخوخ، ما كثرتش les modèles parce que كان راح عليا الحال. لهنا تاني درت تاج الملوك، ماشي تاج الملوك، مشوك الباي، درتو تاني في la boîte، وهذا هو الشكل تاع la boîte. Donc قلت لكم ما صورتش معكم منين شريت، bon المشتريات هادوما، mais كيما رحت شريت وكلش ما قدرتش نصور معكم برا. donc لهنا هادو les boîtes شريتهم démontées وانا مونطيتهم، وشحال يشدوا اليد يا البنات، هما شابين وشكلهم شباب، بصح كي يكونوا هكذا démontés يشدوا، اللي ما تكونش عنده اليد العاملة راح يتعب شوية معاهم. donc انا شريت هادو، من بعد زدت نوع واحد اخر parce que ما كفاونيش، la quantité ما كفاتنيش، donc زدت درت نوع واحد اخر تاع les boîtes. لهنا شريت هاد ال papier bleu parce que كلش كنت دايراتو في le bleu. هاد les assiettes اللي درت فيهم les gâteaux secs parce que كل وحده دات les gâteaux secs تاعها، donc درت les gâteaux secs وتاع لاتاي درتهم كامل في هذيك l'assiette، وهادو ما حطيت فيهم les salés. donc درت زوج انواع تاع les salés ودرت mini éclair. ما قدرتش نصور لكم كلش البنات، donc نشوف ما باليش راني مصوره شوية معكم كيفاش قدمتهم، mais حاولت نعطيكم فكرة. لهنا هاد les boîtes تاع الطمينه ما حبيتش ندير في هادوك les boîtes تاع الالومنيوم، donc شريت هادو ما شابين بالغلاق تاعهم، voilà كيفاش يجيو. وانا زدت شريت لهم le motif تاعهم هذاك اللي ديكوريت به. donc هادو ال décoration اللي درتها في الكعيكعات، وهدايا اللي ديكوريت به les boîtes تاع الطمينه. donc شريت deux sortes تاع décoration، voilà، ومن بعد لصقتهم بال pistolet. هاد الخدمة normalement كامل نديرها à l'avance، نوجد هاد la décoration، mais انا ما لحقتش باش نديرها d'ailleurs، حتى كي عمرتهم باش لصقنا la décoration هذيك. donc هادو بالنسبة للطمينه، وتاني bien sûr المغارف تاعها، المغارف اللي يجوا مع الطمينه تاني درتهم. هنا شريت هاد ال bouquet، bon شريته صراحة ما كانش على بالي واش ندير به، mais من بعد ديكوريت به شوية النوع الثاني تاع الحلويات تاع les tables. ولا هنا تاني هاد les boîtes تاع الرفيس، ما باليش نتوما تاني، ما نعرفش شكون عندهم هاد العادة، خلوا لي في les commentaires اللي عندهم العادة تاع يديروا رفيس كي يكون المزيود. donc الرفيس المعسل كنت حطيته مع لاتاي. لهنا هاد ال papier تاني نوع deuxième parce que حطيت papier مع les jus وحطيت مع القهوة كيما شفتوا هادوك les boîtes اللي درت فيهم الرفيس. ولا هنا les boîtes كي بداو الاشغال اليدوية كنت نمونطي في les boîtes. هنا في البداية كنت مازال ما مشات يدي فيهم parce que شحال باش مشات يدي فيهم وكملتهم. Donc كنت كي نكون نخدم ونتعب شوية من الكاطو، كي نجي نقعد نمونطي شوية les boîtes. المهم شدوا لي بزاف في اليد. des fois كنت حتى نمونطيها، من بعد نتفكر بلي ما درتش فيها هذيك الحاشيه. يتباعوا هاد les boîtes اللي تحب تشريهم مونطيين، كاينين يتباعوا مونطيين. يا ريتني شريتهم مونطيين، mais الحمد لله على كل حال. voilà، donc هادي والغلاق الفوقاني ثاني نمونطيوه بهذه الطريقه. هاد les boîtes كنت شريتهم 8500 ولا 9000، ما شفيتش، من القبة toujours. voilà، donc راني مونطيت les boîtes. هنا الدنيا كيفاش كانت كامل مخربه، les boîtes partout. donc هنا بديت الخدمة تاعي بالكعكعات، كنت بديتهم وطيبتهم وحطيتهم في porte-manger وغلقت عليهم. بعدها وجدت البقلاوه تاعي. انا هنا استعملت quantité، enfin je veux dire درت كميه، درت سنيوه تاع 100 حبه بقلاوه. انا البقلاوه كنت سربيتها مع لاتاي، يعني قعدت تلفت لي واش ندير مع لاتاي، وكما نعرفوا البقلاوه اغلب الناس يحبوا البقلاوه، donc حطيتها مع لاتاي. درت في السنيوه الكبيرة هذه كما قلت لكم تاع قطعت لي 100 حبه ولا اكثر من 100 حبه. راني دايرة معكم فيديو تاع البقلاوه وتاع surtout تاع هاد السنيوه. donc المقادير تاعها راهم في فيديو تلقاوها في القناة. السنيوه هذه فيها 60 على 40 سنتيمتر. رفدت لي 2 كيلو ورطل، 2 كيلو، voilà، 2 كيلو 400 حتى 2 كيلو ورطل مكسرات. انا استعمل خليط بين جوز ولوز. المهم وجدت البقلاوه تاعي وبديت نوجد في la décoration. donc استعملت هاد la pâte à sucre bleu ciel واستعملت هاد les moules اللي هم دايرين حاله هاد الايامات تاع la décoration. donc درت بال bleu ودرت ب la couleur الاخرى marron، un marron clair اللي كان عجبكم d'ailleurs كي حطيت la photo في الفيسبوك والانستغرام. voilà، وجدت la décoration، حطيتها de côté. وتاني هاد الشكل تاني وهذاك اللون اللي كنتو سقسيتوني بزاف عليه في الفيسبوك، هذاك marron. donc شريت عجينه السكر marron ملونة، زدت لها شوية ابيض باش تحصلت على هذا اللون. donc زدت كملت خدمت في هذا ال motif في ال bleu وفي الباج، وكملت هذوك les motifs كامل تاع ال décoration. هذه البقلاوه تاعي بعد ما طابت لي رايحة نعسلها. لهنا عسلتها بكيلو 600، plutôt 2 كيلو 600 غرام تاع العسل بدون اي اضافات. دائما كمية الحشو هي كمية العسل، نضيفوا عليها غير شويه. كيما نعرفوا الجوز، انا généralement ندير البقلاوه بالجوز واللوز، donc généralement كيما نعرفوا الجوز يشرب بزاف، donc دائما نزيدوا شوية على كمية الحشو. donc هادو هما اللي بديت بيهم. بقلاوه خليتها تتشرب، ودائما كي نطيبوا البقلاوه ونعسلوها نعاودو نجوزو عليها كامل بالموس باش يهبط العسل حتى لداخل وتتشرب مليح. donc لهنا كنت زينتها، يعني نص كنت درت له حبه لوز ونص خليته هكاك، زيدته فيما بعد بحبه جوز. لهنا جيت نوجد هذاك le gâteau magique. لهنا قلت لكم درت كميه، généralement درت كلش 100 حبه. هنا ما صورتش معكم الوصفة بالتفصيل تاع هاد الصابلي، راح نحاول نصورها معكم وحدها، surtout دوكا في الصيف الواحد éviter les gâteaux تاع ال chocolat، donc راح تحتاجوها، راح نصورها معكم، راح نعاودها لكم. هنا الكعكات تاعي بعد ما طليتهم، لهنا درت طليتهم بالازرق. ولا هنا راح نوجد النوع الثاني تاع الصابلي، هذاك تاع الشوكولا اللي شفتوه في بداية الفيديو. هذا تاني ما صورتش الوصفة معكم بالتفصيل parce que vraiment كان راح عليا الحال. استعملت فيه، جا بزاف بنين d'ailleurs هذا الصابلي، والحشو تاعو بزاف تاني بزاف بنين. راح نعاود كيما قلت لكم تاني راح ندير لكم الوصفه، surtout دوكا تاني المناسبات والحج والنجاحات، ربي يكثر الفرح ان شاء الله، راح نعاود نديره لكم. جا بزاف بنين وهشيش، و يعني انا صراحة ما نحبش بزاف الحلويات وهذا الكاطو عجبني. بعدها وجدت مشوك الباي اللي كنت درتو انا باللوز، والحشو تاعو درته له جوز ماشي pistache، donc رمدته برك في ال pistache. في الحشو درت الجوز. لهنا وجدت الطبقة تاع اللوز، درت فيها 3 كيلات لوز مع كيله غير ربع سكر وال zeste de citron، وراني نطم فيه بالبيض. لهنا باش درت 100 حبه استعملت 2 كيلو تاع اللوز مرحي ومرحي متوسط، وراني نطم فيه بالبيض حتى تحصل على عجينه تكون طرية. وبالنفس نفس الشيء بالنسبة للحشو تاع الجوز اللي استعملت فيه كيلو تقريبا، كيلو حتى الكيلو 200 غرام تاع الجوز. الطريقة راني درتها لكم من قبل. لهنا جيت نديكوري الكعكات، شفتوا la décoration اللي كنت وجدتها من قبل، واستعملت bien sûr la colle alimentaire. بعد ما طليت الكعكات تاعي ونحيت لهم هذوك الزوائد ودرت لهم le nacré، جيت درت لهم la décoration بهذه الطريقة. المرحلة الممتعة كي نكونوا نخدموا الكاطو هي هذه، كي نبداو نحطوا في la décoration وكي تخرجنا كيما كنا حابينها وكيما تخيلناها. Voilà لهنا بعد ما كملت la décoration، وكنت نجري يعني نخدم ونزرب نخدم ونزرب نخدم ليل ونهار. لهنا الدنيا كاع محرحره وحنا نديرو في les caissettes. لهنا اخر مرحلة هي الطمينه، كنت درتها في les boîtes هذيك العشية، كانوا جاييني ضياف، donc كنت غير نجري باش نكمل كامل الخدمة. وهنا نهار السابع هنا حطيت les salés و les sucrés مع ال jus. Les salés bien sûr كالعادة من عند حبيبتي les douceurs de ميلي، كتر خيرها ويعطيها الصحة. Donc دارت les mini burgers و mini quiches، وزدت كومونديت ال mini éclairs. Donc هادو كيما قلت لكم حطيتهم مع les jus، وحطيت تاني مع القهوة. Donc حطيت انا القهوة ولا تاي يعني في مرة، ماشي القهوة من بعدك لاتاي، كاين ناس ما تحبش تشرب قهوة تحب directement لاتاي. Donc حطيتهم في مرة، وحطيت l'assiette اللي درت فيها، اللي كنت درت فيها كيما شفتوا le sablé هذاك تاع الشوكولا و le gâteau magique والبقلاوه تاع لاتاي، وهاد الميني كعك دارته مرت عمي كتر خيرها، والمعارك تاني دارته خالتي كتر خيرها. هذا الرفيس اللي كنت قلت لكم عليه يجي مع السلو بالمكسرات والبقلاوه لهنا. Donc لهنا هادو كامل تسرباو مع لاتاي. الحمد لله جازت مليحة. ان شاء الله تكونوا ديتوا فكرة وتكون عجبتكم la vidéo تاعي. ما بقى عليا غير نقول لكم الملتقى في فيديو اخر. تهلاو في روحكم بزاف بزاف. سلام.